سلام البنات، نتمنى كلكم تكونوا بخير. مرحبا بكم في قناة لولو يامي. اليوم ان شاء الله نحضروا واحد العصير زوين بزاف. اللي اول مره غيزور القناه ديالي يضغط على زر الجرس باش يوصلو كل جديد. عندي الليمون الحامض والليمون البرتقال، كنغسلوه مزيان، كنديروا الليله كامله في الماء. المهم القياس اللي عندكم. انا عندي 2 كيلو ديال الليمون الحامض والليمون البرتقال. يمكن ديروا كيلو الليمون البرتقال اولا كيلو ديال الحامض. كنخليهم ليله كامله في الماء، كنخليهم الصباح كنغسلهم اولا ديروهم النهار كامل في الماء. المهم يبقاو مده طويله في الماء، حيت علاش كيبقى يتغسل مزيان. في نفس الوقت الماء كيزيد يرطبو، كيجي سهل في العصير. دابا ان شاء الله غنبدا نوريكم الطريقه. ملي نغسلوا الليمون ديالنا اولا الحامض ديالنا كنغسلوه مزيان، كنخليوه ينشف. ضروري خص يكون ناشف، ما يكونش فيه الماء. دابا نبداو ان شاء الله نوريكم الطريقه. بسم الله، نبداو على بركه الله. دابا نبداو نحكوا الليمون البرتقال. كنحيدوا ليه هاد القشره الفوقانيه. هاد القشره هي اللي فيها الفيتامين سي، هي اللي كنحتاجو في العصير. ما كنوصلوش لهاد القشره البيضاء، كنحيدو. كتجي سهله بزاف حيت مع كيبقى الليله كامله. المهم كنخليوه في الماء مده طويله. ملي نحيدو الليمون ديالنا اولا البرتقال كنمسحوه اولا نخليوه حتى كينشف. النفس اللي درنا غنديروه الليمون الحامض بنفس الطريقه. كنحيدو القشره الفوقانيه. نكمل هاد الطريقه، نتلاقاو من بعد. دابا بعد ما كملت الليمون البرتقال او الليمون الحامض، كملتو قشرته. دابا القشره غنديرها في الكاس ديال الدجاج اولا الطاسه ديال الدجاج اولا اللي موجود. المهم يكون الدجاج. القياس ديال الليمون البرتقال او الحامض اللي موجود كيجي هاد العصير زوين وكيطول، كيبقى في الكونجيلاتور. دابا ندوزو نعصروا العصير ديالنا الحامض ديالنا. قطعناه الليمون البرتقال اللي حكينا والحامض الليمون الحامض اللي حكينا. صافي دابا نعصروا الحامض ديالنا. دابا القشره ديالنا هي هذه درناها هنا. غنزيدوا العصير. بسم الله. دابا غنخليو العصير ديالنا في الثلاجه. نديروه غير في الثلاجه ماشي في الكونجيلاتور. نخليو في الثلاجه 4 ساعات باش يطلق لينا هاد القشره اللي درنا اللي فيها فيتامين سي. طلق لينا في العصير. نتلاقاو من بعد. دابا بعد ما خلينا العصير ديالنا 4 ساعات في الثلاجه كنخلطو. وغنصفيو دابا العصير ديالنا. دابا بعد ما صفيت العصير كنصفي العصير، كنحيد منه القشره، كنديرو في هذا الكيسان
هاد الكيسان اللي عندي انا يمكن ديروا ساشي ديال البلاستيك صغار. كل كاس كندير فيه، ملي كنديرو في الماء كناخذ الاطرو ديال الماء كنقصو منه الكاس وكنزيدو فيه هاد الكاس. انا ما كنديرش فيه السكر، كنخليه بحال هكا، حيت كاين اللي ما كيبغيش السكر. من بعد ملي كنجبدوه نحضروه كنديرو، ملي غادي نشربوه كنديرو فيه السكر. صافي كناخذوا السلوفان ديالنا نديروه بحال هكا باش نديروه في الكونجيلاتور. وقت ما بغيتو العصير كتجبدوا الكاس كتعبروا ليطرو ديال الماء كتنقصوا منه الكاس، كديروا الكاس ديال العصير في الماء. صافي كتبغيو تزيدوا السكر تزيدوا، كديروا السكر. كاين اللي ما كيبغيش كيبغي بلا السكر على حسب الذوق. هاد القشره ما كنلوحوهاش، كنديروها حتى هي في الكونجيلاتور كتجي زوينه. كنديروها في الكفته ديال السردين، كنديروها في البسبوسه، كنديروها في الكيك، كتنسم لينا بزاف ديال الحاجات. نتمنى يعجبكم العصير وتجربوه، صحي وزوين وكيجي لذيذ. هذا هو الشكل ديال العصير ديالنا بدون السكر، ما درتش السكر. اللي بغى السكر كيديروه، انا كنخليه بلا السكر باش اللي بغى السكر كيزيد فيه السكر. دابا خديت لترو ديال الماء نقص منه كاس، كنزيد الكاس ديال العصير كيخرج ليا بحال هكا، كيخرج هاد الشكل كيجي زوين. هاد هنا كاين 5 اطرو ديال العصير ان شاء الله، كل ايطرو فيه هاد الكاس. هذاك القياس اللي شفتو معايا ديال الليمون الحامض والليمون البرتقال خرجوا ليا هاد القياس 5 اطرو يعني 6 اطرو. ولكن زوين اكثر في هذا الوقت. القشره اللي قلت لكم راه كتجي بزاف الحاجات، الكيك وكتجي في البسبوسه، كتجي كنديرها في الدجاج، كنصب بها الدجاج زوينه فيها الحامض، وكنديرها في الكفته ديال السردين. نتمنى يعجبكم العصير وتجربوه. اللي عجبو العصير ما ينساش يدير ليا لايك وشكرا. مع السلامه، حتى الفيديو الجاي ان شاء الله باذن الله.